طلعوا شو في معي. في معي إسا هون أدوات الطبيب. كل الحيوانات اللي أنا بجيبهم للأولاد بوديهن عند طبيب الحيوانات، وطبيب الحيوانات اسمه بيطري. الأطفال بروحوا عند طبيب الأطفال، والكبار بروحوا عند طبيب الكبار، والحيوانات بنوديهن عند طبيب الحيوانات. في معي هون طبيبة بيطرية اسمها ماكستافينيز، ومعي كمان كلب حرام واجره كتير عم بتوجعه، وديناه عند الطبيب البيطري. تعال نشوف ايش بيعمل له الطبيب البيطري. ايش بيعمل؟ بفحصه بالسماعة، كمان بفحص له الحرارة، هات نشوف ايش بعد بيعمل. وبيعطيه تطعيم، بدقوا إبرة. شايفين كيف بدقوا إبرة؟ بيعطيه دواء وإذا كتير إجره كانت عم بتوجعه، شوفوا إيش بيعمل، بلف له إياها. أو بحط له كمان بلاستر. هات نشوف إيش بعد بيعمل الطبيب البيطري للحيوانات. شو عم بيعمل؟ عم بقص الأظافر. عم بقصر لن شعرهم. شو بعد؟ عم بمشطهم. عمالن كمان بحممهن. وبحكي لنا ايش نطعميهن ونحط لهن اكل عشان نهتم فيهن ما يمرضوش ولا ينقلوا لنا الامراض. يا هذا حطينا له هون اكل. بس الحيوانات اللي بجيبن انا مسموح نقرب عليهن. اذا انتوا طلعتوا برية الصف، كنتوا تلعبوا بالساحة، كنتوا بمشوار مع الماما والبابا، كنتوا عند التيتا وشفتوا حيوانات بيشبهوا اللي انا بجيبهن، ممنوع تقربوا عليهن. بس اللي بجيبهن انا.